السلام عليكم. معكم منير شبوه استاذ اللغه الفرنسيه. اليوم ان شاء الله ندخل في البروجي 2 باذن الله اللي هو لو تكست ارغيومونتاتيف ولا لو ديبا ديدي. الوغ تكست ارغيومونتاتيف معناتها النص الحجاجي، وديبا ديدي معناتها حوار افكار ولا نقاش تاع افكار. دونك ان ديبا هو نقاش، انت تمد راي ديالك وانا نمد راي ديالي ونتناقشوا فيه، وراح يكون تاع فكر. داكور، دونك سي ان ديبا، راح يكون ان ديالوغ بيني وبينك هكذا صح. دوكا nous allons voir les types de textes argumentatifs. شنو هما les textes argumentatifs في الدرس؟ عندنا en général ثلاث انواع تاع textes argumentatifs في الدرس. اول حاجه عندنا لو بليدويي. لو بليدويي هذا يكون نص في النص هذا تكون فيه اون سول تاز وحده. واش معناتها اون تاز؟ اون تاز معناتها راي، لوبينيون، بوين دو في، لافي، تكون اون سول تاز. دونك كي نقول تاز، اوبينيون، بوين دو في، افي، سي لا ميم شوز، سو سون دي synonymes ولا دي فات هكذا. افي، اون اوبينيون، ان بوين دو في ou une thèse, c'est la même chose. كيف. Alors في البليدويي يكون في النص رأي واحد، ولوتور الكاتب في النص هذاك يكون يدافع عليه. دونك il est pour، راهو مع. عندنا لو ريكيزيتوار. واش معناتها؟ ريكيزيتوار كيف نص رأي واحد، كيما البليدويي رأي واحد، une seule opinion، مي هنايا لوتور يكون كونتر، الكاتب يكون كونتر الرأي هذا، كونتر لو بوين دو في هذا. دونك بليدويي ريكيزيتوار. وعندنا لو تكست ديالكتيك معناها الجدلي. عندنا دو بوين دو في، عندنا رأيان. وشنو هما هاد لي دو بوين دو في؟ واحد بور واحد كونتر. دونك دو تيز، وحده بور وحده كونتر، راني مع وضد، ولا ماشي انا راني مع وضد. النص راح يكون كيفاش راح يكون الكاتب اللي يكتب هذاك النص راح يمد لنا الاراء، لي بوين دو في، لي زوبينيون تاع البور، ويزيد لنا لي زوبينيون تاع الكونتر. معناتها يعطينا لي دو بوين دو في كيما في الفلسفه، نص جدلي. داكور، طري بيان. الوغ نرجعوا شويه مع لو تكست ديالكتيك، خاطر لو بليدويي ولو ريكيزيتوار راهو باين راي مع راي ضد. في الديالكتيك كيفاش راح نلقاو لو تكست؟ اول حاجه راح نلقى لو تكست كيما راكم تشوفوا لهنايا اون 5 بارتي، 5 اجزاء. الوغ الجزء الاولاني هي لانترودكسيون. الوغ في لانترودكسيون في المقدمه واش راح نلقى لو تيم هو لو سوجي تريتي، لو تيم هو الموضوع. داكور، معناتها كي يقول لك غوليف، يعطيك سؤال يقول لك استخرج غوليف دو تكست لو تيم دو سو تكست، تروح لانترودكسيون، تروح المقدمه. هذا في اغلب الاحيان تروح للمقدمه تلقى لو تيم اللي هو الموضوع. ما تخلطوش بين لو تيم ولا تيز. لو تيم هو الموضوع، الفكره العامه. لا تيز هي الراي، داكور. الوغ نيميرو 2 هانا كاين عندنا لو تيم. مور لو تيم نيميرو 2 راح تكون عندي لا تيز الراي. اسكو راني مع ولا ضد؟ الوغ راني مع، جو سوي بور، جو سوي avec. ومن بعد عندي مور الرأي عندي لي زارغيومون. لي زارغيومون هما الحجج. لي زارغيومون مور لي زارغيومون عندي لي زيكزامبل. ومن بعد شويه نعاودو لي زارغيومون، لي تيب دارغيومون. عندي لي زيكزامبل. الوغ كملنا مع لا بروميير تيز، الكاتب هضر لنا على لو سوجي، على الموضوع،
ومن بعد ذلك عطانا l'idée, la thèse, l'opinion, le point de vue, l'avis, هما الرأي تاع اللي راهم pour. كمل عطانا les arguments, les exemples. حنا قلنا في التكست ديالكتيك عندنا دو تيز. واش راح يدير دوكا؟ راح يدير لنا لا دوزيام تيز. قبل ما يدير لا دوزيام تيز في النيميرو 3 راح يدير لنا اون ترانزيسيون. اون ترانزيسيون معناتها راح يدير لنا يخرجنا من لا تيز نيميرو 1 ويدخلنا في لا تيز نيميرو 2. يقول لنا وي صحيح الراي هذا الاولاني راهو مقنع، صحيح يقول لك كاين راي واحد اخر لازم ثاني نسمعوا له، لازم ثاني نعطوا له فرصه باش يسيي يقنعنا. دونك هنا هذه هي لا ترانزيسيون شغل ان بون جسر دان كوتي ا لوتر، معناتها ندوزو عليه القنطره القنطره هكذا. هاد لا ترانزيسيون يخلينا نقولوا يقول لوتور مي il existe un autre point de vue qu'il est nécessaire d'étudier, il y a d'analyser. Numéro 4. Numéro 4, ندخل directement في الرأي الثاني، في le deuxième point de vue. Le deuxième point de vue ولا نسميها l'antithèse. L'antithèse, anti ضد antithèse. anti الرأي الأول l'antithèse. كيف في l'antithèse هنا numéro 4 راح نلقى les arguments تاع l'antithèse وراح نلقى les exemples تاع l'antithèse. هكذا. Alors toujours في le texte argumentatif عندنا la thèse الرأي les arguments وsouvent معاهم يكون l'exemple pour renforcer le point de vue. En mathématiques كملنا مع الرأي الثاني نروحوا دوكا la conclusion. La conclusion سميها la synthèse. La synthèse راح تجمع بين وشنو؟ بين les deux points de vue. معناتها الكاتب واش راح يدير في هذه لا كونكلوزيون؟ يقول ما نقدروش نستغناو على الرأي الأول كما ما نقدروش نستغناو على الرأي الثاني. في زوج متكاملين ولا في زوج عندهم دي ريزون فالابل، عندهم دي زارغيومون يقنعوا في زوج، دونك ما نقدروش نستغناو على هذا ولا على هذا، ولا بيان او كونترير الكاتب هنا يتدخل وهنا يمد رايه في لا كونكلوزيون. يقول لك انا راني بور جو بارطاج، راني مع الرأي الأول ولا الرأي الثاني، مع لا بروميير تيز ولا لا دوزيام تيز. هذا هو لو تكست ديالكتيك argumentatif dialectique. صح. دوكا وين راح نلقى هذا؟ الوغ كيف يقول لك ريليف لو تيرم، قلنا نروحوا الفقرة الأولى هكذا. كيف يقول لك ريليف لا تيز، تستخرج من النص لا تيز، تروح للفقرة الثانية اون جينيرال في أول جملة. كيقول لك ريليف لي زارغيومون، لي زارغيومون تجبدهم تشوف عندك سهلة لي زارغيومون، لي زارغيومون كي يكون ان تكست فيه les articulateurs de classement, d'abord, ensuite, enfin, etc. C'est directement, on va juste mon l'argument. Dans l'argument, on l'exemple. Donc, la thèse là, on va le paragraphe tani, en général, paragraphe tani, on va l'argument ou l'exemple. La transition, on a le point, la thèse numéro 2, راح تلقاها مور لا ترانزيسيون، راح تلقاها en général بالك يكونوا 3 4 باراغراف من بعد تجي هي ولا 2 باراغراف من بعد تجي هي، ça dépend كل نص كيفاش. ليسونسيال راح تكون مور لا thèse numéro 1 وانت راح تفهم راح تفيق باللي الرأي راهو تبدل هنا. في الاول كنا بور، في الثاني كنا كونتر. اون جينيرال كي تلف الكامل il y a le texte argumentatif, l'auteur soit il compte pour un point de vue ou la contre. D'accord? On dit pour ou la contre. En accord ou là en désaccord. Donc l'antithèse, c'est bon. Qui relève le point de vue de l'auteur, atteint le point de vue d'un cadre, il cherche cet cadre, تروح la conclusion. D'accord? تروح la conclusion. C'est-à-dire de manière générale. كي نجيو ندرسو لو بليدوايي ولا الريكيزيتوار يكون فيهم رأي واحد، واش راح نلقى في البليدوايي ولا في الريكيزيتوار؟ نلقى 1 2 و 5.
لو تام الموضوع راح نلقاه في الانترودكسيون ومن بعد numéro 2 la thèse numéro 1 argument plus exemple des fois نلقاو la thèse في l'introduction des fois نلقاوها souvent بالك normalement ou des fois نلقاوها في الباراغراف اللي مور l'introduction ويبدا l'auteur juste après يمدنا في les arguments donc نحوسوا على les arguments نروح نبدا بالدوزيام باراغراف نبدا نلقى les arguments ou la thèse ولا la thèse تكون des fois في l'introduction numéro 5 واش راح نلقى la conclusion la conclusion في البلaidoyer ولا في الريكيزيتوار l'auteur يزيد يكونفيرمي لنا son point de vue كيعطينا هذوك les arguments ديالو هذوك الحجج ديالو كي شغل راه يقول لنا راكم تشوفوا الحجج ديالي تسمى صافي دير راني صحيح ما رانيش غلط في الراي ديالي دونك يزيد يكونفيرمي لو بوين دو فيو ديالو الا خصنا يدير لنا تلخيص على لو ريزومي او بلوتو لو بوين دو فيو ديالو ولا لي arguments ديالو دونك هذا هو لو تكست argumentatif plaidoyer réquisitoire et dialectique ركزوا مليح مع الديالكتيك نشوفوا دوكا نهضروا شويه على لي زارغومون لي زارغومون هما الحجج argument جايه من argumenter واحد كيمد لنا حجه alors عندنا plusieurs types d'arguments نذكروا ثلاثه منها يكفيو alors عندنا لي زارغومون الحجج اللي يعبر عليهم الكاتب ولا نعبروا عليهم حنايا بطريقه دو مانيير لوجيك راح نكونوا فيهم لوجيك دوك نحكيو على لا لوجيك هذه كاين ان اوتر ارغومون وين يكون لوتور يلعب لنا على لي سونتيمون راح يكون افيكتيف راح يمد لنا دي زارغومون افيكتيف تاع العاطفه يحب يقنعني يعطيني حجه تاع العاطفه يحب يقنعني يعطيني ان ارغومون تاع لا لوجيك تاع المنطق ولا يعطينا دي زارغومون d'autorité les arguments تاع l'autorité واش معناتها argument تاع l'autorité معناتها ما فيهاش نقاش ما نقدروش نناقشوا فيها دوك نحكيو عليها alors كي l'auteur يمد لنا ان argument logique نقول بلي il est en train de convaincre il est en train de convaincre qui met des arguments affectifs il est en train de nous persuader ce sont des synonymes les deux verbes ce sont des synonymes on l'a dit donc convaincre persuader c'est la même chose لكن كي نجيو نتعمقوا في هاد الجوج كلمات هادو في هاد لي دو فيرب convaincre نميلو la logique ou persuader نميلو للقلب l'affection les sentiments ركزوا معايا دوكا نعطيكم un exemple l'auteur يقول لنا par exemple tu consommes beaucoup d'électricité logiquement la facture d'électricité راح تجيك غاليه راح تكونسومي بزاف d'électricité c'est pour cela que la facture تاع l'électricité تجيك صاليه تجيك غاليه بزاف هذا c'est un argument logique باينه تستعمل بزاف d'électricité الماء يجيك غالي l'électricité تجيك غاليه تبدل بزاف الماء في الدار لا فاكتور تاع الماء تجيك غاليه تخرج في وقت الشتاء في زمان الشتاء تخرج بتريكو دو بو لوجيكمون راك راح تمرض
داكوغ هنا لوتور يعطي لك ان اكزومبل تاع لوجيك باينه واضحه. دوكا لوتور عطى لك ان ارغيومون لوجيك منطقي ما قنعكش، واش راح يدير؟ راح يلعب لك على لي سونتيمون ديالك دوكا، راح يبدا يتوشي لي سونتيمون ديالك. واش يقول لك؟ يقول لك tu gaspilles بزاف الماء ولا l'électricité ولا ton temps ولا tu gaspilles n'importe quoi ولا tu gaspilles beaucoup d'argent. مثال معناتها راك تبدل بزاف المال، alors que مساكن كاين بزاف ناس ما بقاوش ياكلوا في وقتها. يقيس يزعزع لك شويه قلبك، خاطر كاع نحبوا الفقراء كاع نحبوا المساكن يغيطونا اكسيتيرا. دونك يلعب لك شويه هنايا على لي سونتيمون، هنا يقدر يربح. هنا بدا يربح فيك بالسونتيمون بالارغيومون تاع لو سونتيمون هذا. دونك هنا بدا ياثر عليك لهنا، il est en train de te persuader. D'accord. دونك يجبد لك بلا لوجيك ويسي يقنعك ثاني بلي سونتيمون كيما والو تغلق راسك. Si tu n'es pas d'accord avec lui, واش راح يسيي يدير؟ il va essayer de te donner un argument d'autorité. ما فيهش نقاش. ان اكزومبل يجبد لك حديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم ولا يجبد لك آية قرآنية. دونك انت واحد كي يعطيك رأي ديالو يقول لك باغ هذه حرام ولا هذه حلال، يقول لك الحجة تاعي قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم باغ خلاص ما تقدرش تناقشو، ما تقدرش تزيد تحكي معاه. قال ربي قال الرسول صلى الله عليه وسلم، خلاص ما نقدرش جو با ندخل معاك في نقاش، خاطر خلاص الحق اون اوتوريتي. راح يقدر يكون قانون ثاني يقول لك القانون يمنع فعل هذا وهذا وهذا. خلاص عندك الله الرسول صلى الله عليه وسلم، حديث القرآن الحديث القانون، ما كاش كيفاش. عندك ثاني les vérités scientifiques. عندها داروا une étude scientifique par exemple تاع عفسه تاع مرض ولا سي بروفي سيانتيفيكمون. ما تقدرش انت تجي تناقشو، ما تروحش تناقش انت طبيب تقول له لا كورونا فيروس كورونا ما كانش منها بوليتيك ايتترا. يقول لك يا بدي رانا سينا ودرنا دي زيتود تكنيك وهاوليك واحد راه مريض سي بروفي ورانا نحوسو على فاكسان. معناتها هنا راهي ايتود سيانتيفيك، ما كاينه اون اكسبيريونس. درنا اون اكسبيريونس لاحظنا حاجه، درنا الاكسبيريونس عليها خرجت لنا بنتيجه، النتيجه هذيك ما تتغيرش، ماشي راح تتغير. داكوغ هنا رانا في ان ارغيومون دوتوريتي. واحد كيكون عنده دار تجربه علميه ما نقدرش نناقشوا فيها، خاطر التجربه العلميه راهي مفروغ منها، ما كاينش كيفاش نناقشوها. دونك هادو هما لي تيب دارغيومون دوتوريتي. دونك عندنا الحديث، عندي الحديث، القرآن، بون القرآن نورمالمون بعد الحديث، وعندنا ثاني القانون، وعندنا الحقائق العلمية. هادو ما نقدروش نناقشوا فيهم، خلاص واحد كي يجيب لك حديث ولا يجيب لك من القرآن ولا يجيب لك من القانون ولا الحقائق العلمية غير نمشي معاه خاطر عنده الصح. هكذا فوالا. دونك هادو هما لي تيب دارغيومون اللي راح ندرسوهم، مع العلم انه كيكون باغ اكزومبل دون ان تكست ارغيومونتاتيف الكاتب كيحب يقنعنا دائما يبدا لنا بالارغيومون اللي ناقص، ومن بعد يختم لنا، ومن بعد يبدا يطلع يختم لنا بالارغيومون اللي خلاص راح يقضي عليك، سي بون راح يربحك في النقاش ديالو. داكوغ. دونك عندك يبدا لك بحاجه موان امبورطون، بعد حاجه بلوز امبورطون، بعد الفور المخير تاع الارغيومون نخليه لك في الاخر باش يسكتك. داكوغ. باش يقنعك، ماشي غير باش يسكتك، باش يقنعك باش تمشي معاه. فوالا. دوكا رانا شفنا جلوبالمون شنو هو لو تيكست ارغيومونتاتيف وشنو هما لي تيب دارغيومون ايتترا. عرفنا لي تيب دو تيكست ارغيومونتاتيف. نشوفوا دوكا لو بروغرام اللي رايحين نمشيو فيه durant
les jours suivants. Ou là, les prochains jours. Donc, les vidéos اللي راهو حاب يعرفوا البروغرام البرنامج تاع لو تكست ارغيومونتاتيف اللي راهو راني مبازي على لي سوجي تاع الباك. ما نقدرش ندير لكم كاع لو بروغرام كاين بزاف حاجات نديروهم اللي ما يطيحوش كاع في الباك. راني مبازي لكم على لي سوجي تاع الباك. معناتها الدروس اللي راح نديرها دوكا البرنامج اللي راح نديرو دوكا تاع باك تاع سوجي تاع باك. تروح تجبد لي باك اللي جازو تقول درنا هذا صح سي فري هذا تندار هذا تندار ما فيهاش نقاش. دوكا شوفوا الا بانت لهم حاجه واحده اخرى بالك شافوا الفيديو دوكا يقولوا يا سكارا فين نبدلوا البروغرام نخلطوها لهم كاع. دونك انا نمشي لكم على حساب البروغرام تاع لي سوجي تاع الباك. الوغ اول حاجه راح نشوفوها شوفوا لو ليكسيك ولا لو فوكابولير de l'argumentation. Normalement, donc, ورقة ستيلو راك تكتب في البروغرام. راك ورقة وستيلو ولا الكاي تاع فرونسي، الكاي اللي راك دير فيه الريزومي تاع فرونسي، ورقة وستيلو وراك تكتب في البروغرام. باش ما نقعدوش دايما شنو هو البروغرام هذا ولا البروغرام. تبع هذا البروغرام في التكست ارغيومونتاتيف. عندنا لي فيرب دوبينيون. عندي les verbes d'opinion. Donc, عندنا le vocabulaire de l'argumentation. عندي les verbes d'opinion. سجل عندي. عندنا ثاني les substituts. نكملوا كاع واش عندنا les substituts lexicaux et grammaticaux. Les substituts lexicaux et grammaticaux. Donc, قاعدوا بزاف شويه لهنا هذا الدرس هذا راح نطولوا فيه شويه راح يشد لنا شويه بالك واحد 5 ولا 6 فيديو غنسيي نقص لو ماكسيموم نجمعهم لكم كاع في 2 ولا 3 فيديو. عندنا ثاني les valeurs des temps. Les valeurs des temps. Qui يكون présent في التكست argumentatif وشي معنى qui يكون conditionnel. Bon, conditionnel مع التكست historique c'est la même chose. Le présent qui يكون par exemple le texte argumentatif ماشي la même valeur كيما le présent تاع le texte historique. Le texte historique راهو il actualise un événement يعاود يحكي لنا un événement. Le texte argumentatif راهي حاجه اخرى سهله présente vérité générale سهله بزاف راكم قريتوها في السياق قريتوها. عندنا ثالث les visées communicatives. علاش l'auteur راهو يكتب في هذا لو تكست argumentatif شنو هو l'objectif ديالو. عندنا ثاني le compte rendu ou le compte rendu les rapports d'un avant, les rapports logiques. Les rapports logiques, on dirait l'opposition, la concession. L'opposition et la concession. L'opposition à la concession, ou le compte rendu critique, ou la objectif, la compte rendu objectif et critique. Compte rendu objectif le compte rendu objectif et critique. هكذا ليكيب. دونك هادو هما الدروس اللي رايحين نبازيو عليهم في البكالوريا رايحين نخدموا عليهم ان شاء الله. دونك كاين دي فيديو بلوس اون بلوس دو سا نشوفوا لي كيسيون الاسئله اللي عندها علاقه مع النص. لي كيسيون اللي طرحوهم على النص هكذا. دونك فوالا هذا هو البروغرام اللي راح نمشيو فيه ان شاء الله. الا تفكرت كتعرف ساعه امبورطونت ولا راني راح نزيدها لكم سيرتانمون. مي هذا هو البروغرام اللي
نستفادوا باذن الله ان شاء الله. يكون اون ريفيزيون كما لازم الحال. بون في لو تيكست اللي هنا في لو طابلو مانيش راح نتعمق بزاف خاطر الوقت ما يكفيناش، امبوسيبل نديرو كيما نحبوا الدرس، وثاني ما نقدروش نمدوا بزاف معلومات اكثر من اللازم في لي فيديو. دونك بعض الامور اللي راهي مشروحه هنا في الطابلو راح تكون معمقه ان شاء الله في الملخص ديالي، راح يوجد تري بروشينمون ان شاء الله. فان جوان يكون واجب باذن الله. حتكون مفاجاه رائعه باذن الله. ما نقدرش اكثر من اللي لازم. نخليكم غير يخرج الكتاب ندير لكم اون فيديو نشرح لكم واش فيه لو ريزومي ولا الملخص ولا لو ليف تاع لا ريفيزيون باك 2020. فوالا، يعطيكم الصحه، السلام عليكم و ا تري بيانتو ان شاء الله.